السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خواتنا، ان شاء الله تكونوا مليح. خواتنا تبعوا مليح الفيديو هذا وكملوا حتى الاخر وشوفوا كيفاش تعامل الرجل الجزائري هذا مع طفل افريقي صغير.